طول عمري بحلم أحب واحد عند البحر. وما تخيلت إني لليوم حكون بدور عليه. قصتي تغيرت لما التقيت بحسن وسمعت وشوشاته بين كل الأصوات. مشينا أنا وحسن وقال لي وين بتحبي نروح؟ قلت له على أبعد مكان، على بحر فلسطين. نعم. شو يعني؟ فراشة. ايه؟ فراشة. فراشة؟ فراشة. وينها فراشة؟ إلنا حلم كفلسطينية، إلنا حلم، بس هذا مش يعني مش إنه خارج يعني مش إنه إشي. إحنا الفضاء نزرع بيارة بردكان، أشوف بحر يافا، أشوف هالحلم يعني. بيارة بدك بيافا بيارة بردان؟ أنت بتحكي جد ولا بتمزحي؟ ما فيش بيارة بردان بيافا. هاي! ولما وصلنا على فلسطين خبرني حسن عن قصته مع الغيوم يلي صارلها سنين علقانة بين البحر والسما لأنها مخنوقة من كل الحدود.